الوطن عم يحكي: يا ابني ليش عم تقتل أخوك؟ ليش هالحرب؟ هيك نسيتوا الماضي؟ وين أيام الحب؟ ارجع ضم أخوك وقله بكفي بكفي، أنا مين وأنت مين؟ خلينا نودع الحزن وننسى ألم كل هالسنين. تعال نرجع عمرها لهالختيارة، تعال نلعب هديك الحارة. يا أخي إيدك بإيدي حطها، نرجع المسكينة مطرحها، ترجع عمنا اللي منعرفها، ننام ونغفى عصصها. عم تحكي صرت ختيارة وعمري 30 بسبب ابني اللي راح من سنين. ابني راح وسافر وكل ماله الهم عم يكبر. أنا بحن له واتذكر وهو يبكي ويتحسر. يا ابني اسمعها لهالقصيدة كتبتلك، قراها ورح تعرف قديش اشتقتلك. عالغربة بعدتك يا ابني، يا ريتني ما بعدتك. عفرقتك كبر همي ويا همي أنا فقدتك. نطرتك سنين عالباب لا حضنك واستقبلك، بعدك ما رجعت يمي، معقولة ما وحشتك؟ بيرد عليها ابنها: بالغربة يمي بشوفك بحلمي، عم حنلك وابكي وما في حدا يفهمني. اشتقت لحضيناتك الدافية ولكل شي فيكي. امتى رح تخلص هالغربة وارجع بوس اراضيكي؟ بحكي لك عغربتي شو صاير فيي، بتحطي ايدك عتمي وتحكيلي فيق يا ابني، هذا مو حلمك، هذا كابوس عم يدمرك. فيق، انت بحضينات امك، انت بوطنك. فيق، ارجع وانسى كل شي صار.